عليكم الناس الكل، معكم اليوم احمد كابو كالعادة في فيديو جديد. تويكا باش نمشيو لل meeting اللي عاملينه ال youtubers الكل. So باش نحاول نفلوجي، باش نفلوجي بسدي، اما ما علينا، باش نحاول نفلوجي تويكا و hope ماهيش تجي awkward برا، خاطرني اول مرة presque نفلوجي برا. Let's see شنو باش يصير، نتقابلوا هذيك. Okay، السلام، او نقابلوا تويكا في التوتا. تفرج ورانا الجمعة هذايا دراكو، تفرج يصوروا له، مش دراكو يصور، طلع الفوتوغرافي تاع دراكو. photographie. Bon، نمشيو تويكا للجامعة هذايا، دراكو هذا ايش عامل. اهلا. رجل. في قلب vlog. مخيب ستيلك، مخيب غنيك، كلاش تبقى. شايب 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 شايب، عندي ليكم سؤال، شكون فيكم عجبه شعره؟ شغال في الفيديو بتاعه قال قصيت شعري، عملت بربوش عليه. وينو الفيلم؟ وينو الرول؟ على ال Pornhub، فيلم plus 18 خويا، تحل ال site لازم تلقى. والله حرقها صعب تفكر هاكم مو كل عرفتها. صحيح. Okay guys، تويكا كنا في ال meeting قاعدين نعملوا في، bon، هذا الكل تشوفوا في الهبريت او مو انسنا في ال vlog. لا frère. Ça va؟ Ça va frère، شنو؟ ايوه برا. اسمع. في ال vlog خاطرني صاحب مو. C'est bon هكا، c'est bon هاي، c'est bon. Okay guys، تويكا كملنا، عملنا ثاني مرة. باش نقلقكم في ال vlog. Okay، تو عملنا سيلفي كبيرة وتويكا نكمل نصوروا مع الاخوان. عسلامة. قلت لك giveaway ولا ايه؟ اول حاجة باش نربحوا شنو؟ التليفون هذا. خليه على حاله. نعمل عليه review. صورك. بريئة، عندك فكرة؟ الولاد الولاد. يا حسن بلير. قاعد تصور هكا اليد البريئة على الاخر. والله هاني شديت النوم. نص وقت تو. حطوه كيما نحبوا. شكون نمروه؟ 80 80. اللي بعده، اللي بعده. في يده دقيقة، نتعداو لل numéro اللي بعده. 80، شكون numéro 80؟ الولاد التالي بس. ما فهمش 80، تعديو next. عداو اللي بعده. اللي بعده اليد البريئة 80 مشات عليه راه. صحيح. 142، 142، 142. ايه وليدي، 142. 142. 142. نتعداو شيخ، نتعداو. خلينا مش تربح حتى واحد. 115. 115. ايه، تصفيقة كبيرة على 115. ربح تليفون، appareil photo، écran، برشا توشات. صاير برشا. ميكانيك. كاميرا VGA، Bluetooth، radio FM، double SIM، torche. مبروك عليك تليفون. اللي بعده تليفون محترم، iPad اي بيتش. سي سيس. الولاد بلا ما تدزهم. ما تخافش، انا شدك. انا ميكانيك. 117. 117. 117 تبارك الله عليه فيس ربح التليفون. لحظة لحظة. Duel SIM MP3 MP4 AVI flash radio YouTube video player wiki تطلع. تو تعدينا للصحيح. ايوه تو تعدينا للتابلت. تو لازم يهرب اللي ربح يمشي يروح على فكرة. زينة الهدايا. لا خليها خير باش كان طيحة تجي عندك. 111 111 111 111. او مبروك عليك ربحت معنا تابلت. لا فيفا 3 سكايب فيسبوك كاندي كراش يوتيوب ويبكام ويفي. لحظة شنو هي؟ بدري انت توزن سؤال هكا انت تتفاهم شوي. وينو سؤال؟ لا سؤال انت. مبروك عليك من عند ويكي باتل. And now باش يربح ال clavier. Silence. نرفع الصبع ولا نسبام؟ ارفع الصبع. الولاد اسمع بس زين الصباع من تو انيستي انيستي صباع اللي يساعدك مش المهم صباع. ركزوا معايا. سؤال سألته برشا اما عمري ما سألته على اليوتيوب. انهي ال jeu اللي عرفته ال personnage principal نتاعها ما قال حتى كلمة jeu كاملة؟ اس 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 بالصباع بالصباع. ماما مية تعرفوه كمان. لا Prince of Persia هو يبكي ويرغب. ماريو ماريو مستر بين. نقتلوا خلي كونتر سترايك اقتلوه يفوزوا نكحه. كل واحد يقول الجواب بالعالي كي نسمع الجواب. كاندي كراش. هالف لايف هالف لايف معروف معروف. لا يا لا وهي عاود عاود بالخوي. عاود لا شكون قالها قبل؟ بروح نعرف خاطر جاي معايا في الكار مش على حاجة. اللي قال ديزاينر دي جي. هيا مبروك عليك. السلام عليكم. Ça va اجاك بحذاك. لا وخر وخر الولاد. شنو قالها الاول؟ عاونونا. السلام عليكم. وعليكم. ال jeu اللي هي next jeu. اللي ال personnage principal نتاعها ما حكاش اسمها. شكون يعاكسوا الراي؟ ما يعرفهاش. Dishonored شكون ما يعرفهاش؟ تلعبوش؟ انا. Dishonored ال personnage نتاعها ما قال حتى كلمة. حرف لا. كاملة vous confirmez؟ مكحوش. مريقلة. نعطيو ال cadeau خويا. مبروك عليك clavier MSC mécanique. جماهير غفيرة تحتاج على رأي الحكام. يخرج من عندي بالك لا يفركيو. هيا برافو الولاد. إذا كنت تحبوا. Clavier كيف هكا ولا اي matériel MSI ولا حاجة، les cartes visite اللي عندكم تحفظوا بها فيها نوامر وفيها les points de vente تاع ويكي. 14 magasins. واضح، 14 magasins فما points de vente. البيه نتاعك جد عليك. Bon، هذايا ال winner نتاعنا نتاع ال MSI GK 701 clavier mécanique، donc صحة اخويا. عايشك، merci، merci beaucoup، merci beaucoup. هذا cadeau من عند ويكي، من عند MSI، مبروك عليك. Merci beaucoup، عايشك. OK الاولاد تويك يعملوا في giveaway نتاع الشيخ خالد ولا اسمه، عنده سهريه اليوم، donc باش يكملوا يعملوا giveaway وبعد ما نعرفش، ممكن نخرجوا مع الاولاد، ما نعرفش. المهم تويك كملوا giveaway، نحاول نصور لكم شوية moments صغار وبعد نحكي. كونوا personnage وال animé نحبوا برشا. بسيط، كي روحت ما عنديش حتى باش نركب ميكرو وكل، juste حطيت كاميرا في trépied وبديت. Donc من الاول سامحوني على ال qualité de son، en principe ça va، معناها تسمعوا فيها، ممكن تسمعوا سبيسي، ما علينا. المهم تويكا روحت، بيتي سخونة الكل، déjà c'est سخنت باش نمشي نهبط اللوطة حق ال climatiseur ونرقد. ما علينا. كنت تويكا مع الولاد في قهوة القلعة، عملنا جو، ضحكنا et cetera. المهم تعرفت على سيف hors sujet، تعرفت على سيف من front of camera، autre point دروماي ساينس، مع برشا youtubers تعرفت عليهم غاديكا. حكينا مع بعضنا وعملنا جو. بالحق هذه مع حاجة تفرح. ما اللي فات Geeks Instinct ترينت تتريم team وهم فيهم مش كوريتهم قبل وفيهم لا، معناتها زدت تعرفت على جماعة جدد وصحاب، معناتها راهو معناتها كي تشوف youtubers اخرين معناها تشاركوا نفس ال passion، حاجة تفرح برشا. المهم ريت presque تو ال youtubers نتاع تونس الكل، من معروف للعادي، وان شاء الله نهار نوصلوا لل niveau هكايا. ما علينا. Donc هكايا presque اش حبيت نقول. هذا vlog جا هكاك، ما كنتش programmé باش نعمل vlog من اصله. قلت الصباح هكاك نصور اللي انا خارج، وغاديك قلت كي معناتها على الفازة قلت نصور وبرا. المهم هكايا اش حبيت نعمل. Thank you so much guys، ما تصوروش قداش فرحنا كي ريناكم. راهو معناتها اي youtuber كي يرى عباد تصور معاه، عباد تضحك معاه وتحكي معاه، thank you كذا تحكيو، حاجة تفرح. المهم thank you so much اللي جيتونا ونورتونا في صفاقس، الاولاد الكل، thank you so much، وان شاء الله نتقابلوا المرة الجاية في فيديو جديد. نحب نعمل هذيا نتاع كيزي نيستا تعجبني. هاي bye bye، ciao.